ليه البورصة الأمريكية بتطلع بطريقة غريبة بقالها فترة؟ وحتى لو أنت مش مهتم بالبورصة الأمريكية أصلا اتفرج، علشان هيكون في معلومات تعليمية مهمة جدا. ومن كتر الارتفاعات اللي حصلت بدأت بعض الناس تحذر وتخاف من الارتفاعات، وبعض الناس بدأت تتكلم في بابل ومش بابل وفي القاع. القصة كلها بس مبدئيا إن أنت مش المفروض تخاف من الطلوع طول ما هو مبرر بأرباح وفاندامنتالز حقيقية. المفروض تخاف من الطلوع اللي مش بتبرره الفاندامنتالز بتاعت الأسهم. ودي حاجة مش هتعرفها إلا لو عرفت تقيس قيمة السهم ببعض الحسابات البسيطة، وعرفت تقرا الأرقام المالية بطريقة مبسطة. ودي حاجة بعلمها لك. نقطة البداية هتلاقيها في الجروب التعليمي المجاني اللي في الصفحة الرئيسية في القناة، بالإضافة إلى أن الجروب جواه لست للأسهم التي قد تكون تحت قيمتها طبقا لوجهة نظري الشخصية، وقد أكون مخطئ، وهذه ليست دعوة للشراء. والجروب برضو جواه معلومات تعليمية للبورصة المصرية وللبورصة الأمريكية. سريعا كده، نقطة رقم واحد ان البورصة الامريكية فيها عدد اسهم كبير جدا، وبالتالي اي قطاع انت ممكن تتخيل ان انت عايز تستثمر فيه هتلاقيه موجود في البورصة الامريكية. وده لان نقطة رقم اتنين، في بعض القطاعات عاملة قيادة للبورصة الامريكية بقالها فترة بسبب حاجات قلتها لكم في الفيديوهات اللي فاتت من اكتر من سنة. الطلب الرهيب على الذكاء الاصطناعي، فطبعا الطلب على الداتا سنترز، الطلب على زي ما بيسموها البيكس اند شوفلز، الشركات اللي بتبني، اللي بتصنع الجي بي يوز اللي هي وحدات التفكير بتاعت الذكاء الاصطناعي. ومؤخرا بدات الناس تلتفت لشركات الميموري، الدي رام والاس دي رام. وبعدين بداوا يلتفتوا لشركات الاستورج، التخزين، ما هو الاي اي كمان محتاج تخزين. وبعدين بداوا يلتفتوا للشركات اللي بتعمل كولينج للداتا سنترز لانها بتطلع طاقه رهيبه. وبعدين بداوا يلتفتوا لشركات الطاقه. ففي ايكو سيستم كامل كبير بيتحرك مع بعضه الفتره دي بسبب ثوره الذكاء الاصطناعي. طبعا في بعض الناس عندها بعض المخاوف لان الطلعات دي غريبه. يعني انا بقالي مثلا 21 سنه في البورصه نفسها. البورصه الامريكيه يمكن اول مره دخلت كان سنه 2007، مش فاكر امتى بالظبط بدات. الطلعات دي غريبه، فبدا بعض الناس تخاف، يقول لك احتمال يكون في فقاعه، وبدا بعض الناس يقول لك في بابل. لكن انا وجهه نظري الشخصيه، وقد اكون مخطئ وده رايي انا الشخصي، انا شايف ان الصعود اللي حصل في الاسهم الامريكيه الفتره اللي فاتت كان مبرر بارباح بجد وارقام بجد وديماند بجد وبروتو. الموضوع مختلف تماما في رايي الشخصي عن الدوت كوم بابل زمان. الدوت كوم بابل زمان الشركه كان يقول لك اسمها فلان دوت كوم، سعيد دوت كوم، احمد دوت كوم، جرجس دوت كوم، تلاقي الشركه هوب القيم بتاعتها راحت في حته تانيه خالص. الشركه لا بتكسب ولا عندها منتج ولا في مبيعات، وحتى وان كانت بتكسب مكسب قد كده وقيمه الشركه قد كده ومضاعفات ربحيه في السماء. النهارده في بعض الاسهم اللي فعلا مبالغ في اسعارها، ودي انا ما بقربش منها. وفي بعض الاسهم اللي تحت قيمها بالمقارنه بارباحها المتوقعه لو استمر نمو الارباح بالشكل ده. وزي ما قلت لك، لو عايز تتعلم تفرق ما بين السهم الاوفر فاليود اللي احتمال ينهار والسهم الاندر فاليود اللي لو حساباتك صح ممكن تلاقي الدنيا بقت لطيفه معاك ان شاء الله. ممكن تبدا الطريق بتاع التعليم في الجروب التعليمي المجاني اللي في الصفحه الرئيسيه في القناه. وعلى فكره، ان انت تبدا في البورصه الامريكيه الموضوع ما بقاش معقد. ثاندر ممكن يخليك تستثمر في البورصه الامريكيه، هيرمس بتخليك تستثمر في البورصه الامريكيه، موجوده من زمان جدا. على ما اعتقد ان سمعت ان شركه مباشر فيها نفس الكلام. يعني عندك شركات مصريه كبيره ممكن تسمح لك ان انت تدخل السوق الامريكي. وانا دايما بفضل ان انا اشتغل مع شركه مصريه، كاستمر سيرفيس بتاعها موجود هنا، موجود في بلدي، مكان امن، بدل ما اخش مع ابلكيشن هنا ولا ابلكيشن هناك بتاع حاجه بره ايه انا ما سمعتش عنها حتى وان كانت كويسه.